Algériens. Les Algériens. On va gagner. On va gagner. On va gagner. On va gagner. Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique. La Coupe d'Afrique. La Coupe d'Afrique. Viva l'Algérie, viva l'Algérie, viva Gabon. Very good. Allez, allez, Very good. Very good, very good. Les Algériens, les Algériens. Yes. Allez, tous là. Eh ouais, ouais. Eh ouais, Eh ouais. ouais, ouais. Eh ouais, ouais, eh ouais. Allez, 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 روح، روح. Une chanson, une chanson, une chanson. Vas-y, vas-y, vas-y. Pour les Algériens, tous les Algériens, vas-y. Allez, vas-y, bon, va. Vive Mahrez. Vive Mahrez. Vive Mahrez. Aubameyang ما كاين والو. هذا خلاك مين؟ Gabon va gagner. L'Algérie va gagner. Le Gabon va gagner. On va battre ça. تحية les Algériens خويا وكاع اللي راهم هنا معانا وكي تلعب مع l'Algérie. فلوجة. غبينا ونشرب معليش. عصام خويا وهذا ال guide تاعنا خويا سكن هنا وراه يورينا ورانا في la gare وغباره كبيره. عصام. على Bébé. شو هذا؟ يا ودي خصنا واحد كنت ديال مهلهل يديروا لنا très spécial. الذين عودوا الجزائريين على الوقوف مع منتخبهم. وفي تصريحات للهداف، قال مشجعو الخضر في الغابون إن هدفهم هو رؤية رفقاء محرز يرفعون التاج القاري في الأراضي الغابونية، وذلك في ميكروفون الزميل سعيد فلاك بليبرفيل. زوج خويا زوج، ان شاء الله يا ربي. ندوها ان شاء الله. حمال حمال حمال. يعني الزواره كي تشوفونا هنايا، هاي سخانه تقطع، l'humidité تقطع. لازم تدوا Coupe d'Afrique هذه باش تفرحونا وتفرحوا الشعب الجزائري. يا خوتي ديروا لنا، شوفوا فينا، خلاص حبينا نجمه ثانيه. لحظه، 90 كان في عمري 20، بزاف. لازم ان شاء الله كيما جينا لهنا ان شاء الله نربحوا، وهاي جات التروبيطه تاع باريكو تهولها في وسطها. الله ان شاء الله التاج القاري باذن الله يا ربي، ورانا هنا malgré كل الظروف، ظروف قاسيه، عرفتوا 3 صباحا، ها l'humidité، سخانه، الحمان، اللبان، الناموس، كاين كلش كلش كلش، كاين ما كاين حتى حاجه. الشكر، ما كان حتى حدا الشكر باش يكون في علمكم. نفهم خويا، غادي نباتوا هنا في المطار après 9 الصباح، بعد نروحوا réserver في ال train، نعاودوا نمشوا لل train في فرونسفيل ان شاء الله يا ربي، ثم كاينه تكون الاقامة تاعنا. تما القطار على باش شحال؟ نقولوا القطار شحال؟ 15 ساعة اخويا. 15 ساعه. 15 ساعة في l'Afrique، في l'Algérie. لكن فريق كيما هذا اللي راه عندنا، وهذه الكتلة من اللاعبين، وهذو المجموعة اللي راه عندنا، ما درنا بها والو. تبان لي بلي نحبسوا كره القدم. هذه. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. راني نيفر، انا معاكم لقدام. Le remplacement d'Ismaël, un petit mot par rapport à ça et bien sûr. Écoutez, ça fait ça reste un joueur qui a toujours été titulaire, un joueur important. Le petit Benasser, je pense que c'est le moment idéal pour lui de le mettre dans le bain pour l'avenir. Et ce qui est bien dans cette équipe nationale, nous avons une doublure dans chaque poste. Donc voilà, maintenant il faut aller de l'avant et se concentrer sur les matchs, quelle que soit l'équipe et que soit le joueur. Merci Nathan. Voyage كيفاش نقولوا لك انا كنت في اجواء واش؟ اجواء عائليه، وانا واجدين المنافسة هذه، وان شاء الله. بالك تلعب plus de matchs، est-ce que راك prêt pour la CAN الى؟ On est tous prêts لهذه المقابله، هاد la CAN هذه، ان شاء الله نكونوا في الموعد ان شاء الله. ان شاء الله. صح رامي، كنت تشوف شوية اصابه، واش تقدر تقول؟ Est-ce que راك؟ لا لا، ça va، ça va، الحمد لله. انا في deuxième match contre la Mauritanie ديت un petit coup، mais ça va، الحمد لله. Justement، اليوم نقولوا بدات la CAN، لحقتوا الارض؟ لحقنا الحمد لله، déjà لحقنا. غدوه نبداو نطريني، وانا غدوه نشوف الى قدرت نجري ان شاء الله، نبدا نجري غدوه نشوف. ما مازال شوية l'incertitude على على ال premier match مازال ما على باليش الا نكون prêt ولا لا. ان شاء الله، merci beaucoup. باش ندخلوا بارتياحيه ان شاء الله، surtout كي نربحوا ال premier match ان شاء الله. البطولة هذه قويه، surtout ال groupe تاعنا صعيب شوية ان شاء الله. حنا كاع خدمنا مليح في ال 15 jours هذه، مازال 3 jours لل match، رانا concentrés bien ان شاء الله باش نربحوا. نبيل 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 نبيل. رياض. Des déclarations. Non, merci. Déclaration. Déclaration. C'est pas. Imagine, ما تختارش تصنت علينا. Ok, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, je bouge pas. Monsieur. امان امين يا امين يا امين. الشيخ سيف الناس حبسوا.